ولكن هو l'acide الا طاح على البلاستيك غيتقب البلاستيك. لا، البلاستيك ما كيتقبوش. ما كيتقبوش l'acide. علاش؟ l'acide ما كتقبوش l'acide. ها هو في البلاستيك. واللحم ولا مس اللحم، اذا الا مس لي لحمي انا يتقبني. اذا انت اليوم غنجرب انا هاد l'acide. عندك تكب عليا. شوف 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 شوف. شوف شوف، عاود عاود السي عبد السلام، عاود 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 لنا واحد شويه. السي عبد السلام، السي عبد السلام، عاود لنا شوية على التراب، عاود لنا شوية على التراب السي عبد السلام. بلاتي غنعاود. عاود. اذا ها هو، ولكن التفاعل يقدر يكون مع التراب، ما يكونش مع اللحم. سي عبد السلام، عافاك، باغي هذيك القضية. بلاتي. عافاك. ها؟ هذيك اللي خدمتي بها. بلاتي. والو بغيتها. خليها بلاتي. عافاك عبد السلام، ولكن خليها ليا. صافي خليها. تفضل تفضل يا استاذ. كنت عاقل عاد ما تخليها لي. احد الزملاء الصحفيين كيقوم هنا على المباشر بالتحدي ديال عبد السلام دخانه انه هو غادي لا يجرب. ماشي هو المادة الاعلاميه، غادي المادة ماشي. يعني غادي التعليق ديالك بوحدك. وحنا على المباشر والمستمعين كيسمعوا التحدي، فاكيد انه خصنا نوصلوا لهم الرسالة انه غيكون تحدي ما بين السي عبد السلام دخانه وما بين احد رجال الصحافة والاعلام اللي حاضرين معنا دابا اليوم. شوف، كاين، شوف، يكذب عليك الكذاب. تفضل سي عبد السلام. راه اي واحد كما كان النوع ديالو فوق الارض. هبط لنا الميكرو شويه. طبعا. ويكون ولا راه كاع الدراري ما دايرينش الميكرو. انا نضرب عليكم المعنى. هاني راه ندوزو شوف تاني. كل صحافي، كل سميتو كيحسدوا بعضياتهم. وراه خوك في الحرفة عندك السي عبد السلام. راه كاينه، راه بحالك بحال راه المنافسة الشريفة. اللي غتسجل انت غادي يسجل هذا. هذا الشيء اللي كاين. سير بدا بدا عبد السلام. يلا السي عبد السلام. بلاتي. الفرجة الممتعة اليوم. بلاتي، بلاتي. الفرجة الممتعه. عبد السلام كيلوح التراب هنايا، عنده التراب هنا كيلوحو، كيقول لك باش تاكلوا. السي عبد السلام غتحيد هاد الحويجات اكيد. التراب على اذا المساعدين ديال السي عبد السلام دخانه في هذه الاثناء كيقوموا بالتغربيل ديال التراب. بلاتي، حي حي حي. بسم الله، فين اللي بغيتي يا سمي؟ نعم، هذيك اللي جربتي بها. صافي، انا نجرب ونعطيك. وخلي لي منها شوية باش تتاكد. ما تخممش. هي اللي بغيتك انا. ما تخممش. راه غدير انا، راه كتقول لك القاعدة الرئيسيه، الشك. انا اشك، اذا انا موجود. شنو هو؟ انا اشك انا موجود. انا بغيت هذيك القرعة اللي لعبتي بها. غادي نعطيها لك. بغى يخوي عليا السي عبد انت علاش بنخوي عليا؟ خوي على راسك. بغيت. انا بغيت، شوف عبد السلام، بغيت ندير معاك تدقيق في كل شيء عافاك. عاد كيقولوا لنا دابا في الكومونتيرات، كيقولوا لك اودي راه غير الماء والزغاري دابا. حتى حنا كيقولوا عندنا في الكومونتيرات علاش ما جبتيش l'acide ديال l'OCP. وهذا ديال السالي السي عبد السلام. هذا ديال هادو بغاو يهنيو. ديال عقبه بن نافع. واه. صور. حتى هو l'acide بحال ديال l'OCP. ياك؟ شتي ما بين الحق والباطل 4 الصباح بلا ما حتى يشوف، انت غتشوف بعينك l'acide. وكاين انا فيهم لا. كتسنى. السي عبد السلام كيفاش القريعه ديالو. وصفقوا السي عبد السلام. الاخوان شجعوا لينا البطل الخارق ديالنا. تبارك الله، تبارك الله عليك السي عبد السلام. لا، هادشي حقيقي. شوف شتي هادشي، شتي هادشي كندير، والله الا حقيقي، والله العظيم. ما كاين فيه لا كتب لا والو. عبد السلام، اذا عبد السلام جاب واحد، اثنين، ثلاثه، غنحسبوهم، غيهبطوهم عبد السلام وغنحسبوهم كاملين. سير سير اخويا، اسمح لينا. سي اسلام، سي اسلام، والله باغي الاستوديو ماشي. بخير هانيه. انت كتشوف l'acide. اصاحبي عبد السلام، شتي اصحابي عبد السلام، شوفوا شوفوا عبد السلام، شوفوا فين واقف لي على راسي الزباله ده. شحال طالبه من قرعه سي عبد السلام فينا هنايا؟ والله انا من 2، 4، 6، 8، 10، 12، 14، 16. ازيد من 20 قرعه، ازيد من 20، ازيد من 20، ازيد من 20. 28 قرعه تعرضوا عليا. واش دابا معيط على الطباء؟ علاش معيط على الطباء عبد السلام؟ لا، الاصدقاء ديالي باش حقاش هما تيقوا بان الاطباء راه خصهم يعرفوا ان شكل l'acide سميتو. الله يرضى عليك. يلا كانوا جاو غيأكدوا لينا راه مزيان. سير سير، جر جر. يلا رجعوا الاخوان، الله يرحم الوالدين شوية باش الاخوان كاملين اللي معاكم. ودابا خليني نخدم دابا، الله يحفظك. والاخوان والاخوان والاخوان، ماشي واحد، ديروا بعين الاعتبار حنا راه دايرين المباشر. وحنا خدامين. واللي ما دايرش المباشر ياخذ لي لا، بحال بحال، كاين حتى شي واحد. بعد ما ياخذ تصريح. ما كاينش حتى حنا كنصوروا مباشر، كلشي بحال بحال. صور مباشر انت. بحال. مهم. بحال بحال. انت غتحدى عبد السلام دخانه. حتىها. غتخوي عليك المقاطع السي عبد الرزاق. شربوا. وزع عليك القناه. السي عبد الرزاق كيتحدى السي عبد الله يحفظك ليا وتابع عبد السلام. اذا حنا فرحانين اليوم حنا عند عبد السلام عارض علينا. يلا زيد تصاغر تصاغر، خلي عبد السلام نشوفوا شنو غيدير. بطل الخوارق. صوروا من بعد باش كلشي يتصور. صافي يا استاذ، صافي يا استاذ، ما عادش. مالك السي عبد الرزاق؟ انت اللي كاينه ودار سي قارون، اللي قلتها هي اللي كاينه ودار سي قارون. دوز لي الكاميرا القارون. قول لنا زوين، قول لنا سي قارون، انت غتحدى سي قارون. قارون بغى يتحدى. شوف الله يرضى عليكم. حنا غنضحيو بواحد من الزملاء اللي هو السي عبد الرزاق باش نشوفوا هادشي هو صحيح ولا غير صحيح. الله يرضى عليك. انا راه بغيت نخوي على يدي السي عبد السلام باش نشوف هادشي اللي وعليك حتى فين ما عجبك. عادي ندخلوا في التحدي السي عبد السلام. انا نقدر نخاف، انا خايف. حيدوا حيدوا الاخوان، تعاونوا معنا. الوليدات الصغار الله يرحم بها الوالدين، حيدوا لهم الموبايل. اجوا من هنا، اجوا راه الدراري، اجوا راه. راه هادشي راه ماشي ديال الضحك، هادشي راه خطير. وراه كاين l'acide هنايا. هادشي راه خطير متابعينا ومتابعاتنا الكرام. الوليدات الصغار رجعوا، الله يرضى عليكم. سي ايوب، سي المهدي، سي المستضرب معنا خويا. امين. بالي ليا بهادشي هو باقي ما جاش. سي دخانه اللي حاضر هو اللي غندير معاه، ما نتسناوش. سي عبد السلام، راه المباشر راه يشوفوا الفيديوهات الاطباء، الاطباء اللي غادي يرتاحوا من بعد يجيو يشوفوا الفيديوهات. لا امين. تاكل يديك ما مسيت شي حاجه. مشاهدينا الكرام، كما قلنا لكم بطل الخوارق دخانه هنا من منطقة البراج بمدينة اسفي كيقول بانه هو غيدير واحد التجربه، بانه هو لا ما تبعدوش. اكيد اكيد كلشي غادي يرجع له. اذا كيف ما قلت لكم مشاهدينا الكرام انه هو انا نعطي لك في يدك كبه بلا ما تبقى دير، بلا ما نبقى نقلب على السلام. قلب كيعجبك، ولكن هنا انا نعطيك بيدو. انا دوزت عليهم يدي. علاش دوزتهم بيدي؟ هذيك هي الموهبة، هذيك هي الكرامة. باش دوزت على هذيك القرعة بيدي، هذيك ما الكرامة. دابا غتحيد المفعول ديالهم؟ لا المفعول هو المفعول كيتحيد. ها انت غتشوف المفعول كيدير. واخا اذا حنا شنو غنديروا حنا في المقابل؟ طه غنقول لك واحد الكلمة. ما تقولش هذيك عادية. لا راه انت مناقي كدير سميتو. كون بحال الصحابة الاخرين. سي عبد السلام، سي عبد السلام، الله يرحم الوالدين. لا طه لا فدواش لا اي واحد هنا. حنا اليوم هنا من اجل بلاتي باش نوصلوا الصورة الحقيقية للناس. عندنا اسئلة اكيد من حقنا اننا غنطرحوها باسم الناس، فهمتي؟ ماشي اليوم انت كتقول لا غتكون عليك المقاطع، حنا خصنا ناكدوا الناس انه فعلا مقاطع. السي عبد السلام السلام عليكم. حنا اكيد كنا ثقة فيك سي عبد السلام، حنا كنا ثقة فيك، انت بطل. راه كاين الدكتور فدواش، كاين الدكتور طه، كاين دكاترة، حنا كاين عسير، حنا كاينين دكاترة. كاملين ماغري معاك. لا امين بروفيسور. مرحبا بروفيسور العمدة، راك منور. غالبين اخويا عبد السلام. راه المشاهدين المغاربة عبر العديد من القنوات اللي حاضره معك اليوم ينتظرون بفارغ الصبر اللحظة اللي غادي يخوي فيها شربها شربها طيق. شربها. هي انا قال عطيتها باردة يدير يدو فيها صافي. التحدي ماشي بالهضره، بس انا يقول اشربها معلم. هو يطرح تساؤل. لا قلتي ما مصدق، ولا كتهضروا معايا من نيتو؟ لا قلتي ما مصدق، شربها. لا حيد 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 حيد. التحدي ماشي بالهضره. هاكي نواز تعطيني. حيد حوايجهم عبد السلام، حيد. بلاتي واحد المسالة تنظيميه، كلشي غادي يرجع للور. الله يرحم بها الوالدين. راه المقاطع هذا الاخوان ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. عاود تنسى بيناتكم. واللي شك الاخوان يجرب في راسه مزيانه. اللي شك من الزملاء الصحفيين انه هذا ماشي مقاطع يدير يديه. معقولة. مرحبا. ماشي قدامه، ها راه يجرب. غنقول لكم حاجة وحده. شوف الساه، ما كاينش اللي يقرب لي شي حاجة، تنقول يقرب لي شي حاجة. يلا. خليني نخدم خدمتي وغنتقرب بيديكم. هذا هاد الشوط راه بلاستيك. هذا اللي لابس السي عبد السلام. علاش لبستي البلاستيك؟ بلاستيك بانه باش ما يذوبش، باش والثوب هذا كتخليه سي عبد السلام ياك، هو اللي غيذوب. غادي نحيدو. لا خليه باش الثوب يذوب والبلاستيك ما يذوبش. يعني خليتي ال slip باش يبان الفرق. خلي ال slip باش يبان الفرق اسي عبد السلام، خلي ال slip باش يبان الفرق. هو بغى يقوم بالتجربة اللي بغى يقوم بها هو. رجع الله الاخوان، اخوان رجع اللور، رجع السير. اسمح لينا استاذ، اسمح لينا. وغادي نرجع. انا راه ما شفتكش، الله يرضى عليك. الا مشيت درت الثوب غادي يقول لك داير شي حاجة هنا لداخل. لا حنا كنشوفوا حنا معاك الدراري، الشمس راه هكا ما نقدروش نصوروا حنا من تما، ندوزوا هكا وخلوا عبد السلام يمشي. وي وي وي. حيدا الشباب، حيدا ولدي، حيدا. دخان. دخانه المثير للجدل، عبد السلام دخانه رجل الخوارق، تيقول انه هو غادي يجي شوف شحال داير. والشورت اللي لابس قالك ديال غيطير عليكم الدراري. هذا الشورت ديال البلاستيك ها هو. مصمم خصيصا لهذه العملية. مصمم خصيصا باش ما يذوبش ليا هادشي وما يبانش. لا ما تكمل. هاكا السي عبد السلام. ها هو عبد السلام، ها هو عبد السلام. سير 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 سير. ها المقاطع. خلي منه شوي، خلي منه شوي عبد السلام، ما تكبوش كامل عافاك، ما تكبوش كامل. هي الرائحه. لا، ما تكبوش. الرائحة الاخوان ديال المقاطع كيحرق في العينين، ولكن واش كيدير شي حاجة للجسم؟ هذا ما عبد السلام، القرعة اللي غتكب منها عافاك ودير التشطيش هي اللي بغيناك ترش منها. لا الدراري، هادشي راه كيضرب في العينين. رجعوا واحد شوية اللور اخوان. كطلب من المشاهدين والمشاهدات يبارطاجيو معنا هذا البث المباشر على نطاق واسع. خطير. متابعينا ومتابعاتنا الكرام، عبد السلام دخانه كيقرا شي حاجه. دخانة. ما عرفناش واش القران ولا شي حاجه. اش كتقرا؟ القران. القران، وكنسولوك اش كتقرا. صافي سعد. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، خليني نخدم الله يرضي عليك ولا غادي. سي طه نخليه في الطقوس ديالو، كان كيقرا القران. لا ماشي الطقوس، انا هندي الطقوس. والسي عبد السلام، والهنود وما داروش المقاطع. وانا غندير المقطع. اللهم صل. والرائحه راه الاخوة راه كتخلع صراحه. اللهم انت الشافي انت العافي، يا لا اله الا الله، حبيبنا محمد رسول الله. يوم نتطوعكم. انا خويا، انا الاول السي عبد السلام، لا كاين شي واحد يخوي. حيدوا، خلوا البرد يدوز. حيد ولدي، حيد. سعدنا انا نمشيو عنده ويثبت لينا العكس. ها انتم الاخوان، ها هو تيخوي عليه المقاطع. بلاتي داكشي ديالك. عجيب عجيب مشاهدينا الكرام، عجيب مشاهدينا الكرام. خليه يتنفس واحد شوية، الله يحفظك اخويا. عبد السلام، باش كتحس اخويا؟ لا راه ما كيقدرش يدوي دابا، راه كيقرا في القران. طقوس. قول لنا عبد السلام باش كتحس. بدا كطاع واحد شوية اللي يولي الريحة ديالو خطيرة مشاهدينا الكرام، راه الريحة ديال المقاطع، يعني حنا كلنا كاسر مغربية كنعرفوا المقاطع اللي كيتستعمل في الاغراض المنزليه، فهو اليوم راه كيخنق، يعني راه هو مقاطع، راه ماشي شي حاجة اخرى. حنا تاكدنا من القراعي بانه مقراعي ديال المقاطع، كيف ما كتشوفوا السيد جالس وسط المقاطع. اللي خليتي. ما كاين والو. انا خليتك جوج. خليهم لينا، شكرا. هذوك الجوج غادي نديو وحده، انا غنديها انا. حيدوا من تما. وحده غادي نديها السلطان. اخرى ولدي، حيد ولدي، حيد حيد، الله يرضى عليك، هادشي راه خطير. يعني باش من بعد مشاهدينا الكرام نوصلوا لكم بانه شنو كيدير هذه المقاطع بالضبط ونديو الاهل الاختصاص. الثالثة غنخلي لك. هذه لهم خليتي مسافة. لينا غيخليهم لينا باش حنا نعرفوا شنو نديروا الخدمة ديالنا من بعد ان شاء الله، لانه كاينين الناس هنا كيكذبوا هادشي اللي كيدير السي عبد السلام. قلنا اللي عنده الدليل انه يتواجه معنا مرحبا، ما كاينش المشكل. واللي شك انه مقاطع الاخوان، الرائحة راه قاصحة بزاف، يدير تجربه قدامنا. ريحه قاصحة خارقين المخلوق وخارب سيد الهضر ضروري عينينا وكنشموا ريحه قاصحه، ولكن خصك تاكدوا حنا في نهاية المطاف. نتوما الاخوان راه كيخوي عليه المقاطع بحال ما كاين والو. خلي البرد يدخل. خلي البرد يدخل الشريف. الاخوان راه تخنقنا وانتم سادين علينا الدنيا. خلي البرد رجعوا يدخل. شوية الله يرحم بها الوالدين، قدرونا خدامين، الله يرحم بها الوالدين، الله يسهل عليكم. صفقوا على السيد كيخوي المقاطع على راسو. شوف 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 الكب على الجسم ديالو، المقاطع ما توقع عليه والو، شو ما كيوقع عليه والو، شو ما كيوقع عليه والو. عجيب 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 ما نشاهد اليوم مشاهدينا الكرام، المقاطع فوق جسم ديال الانسان وما كيوقع عليه والو. الاحساس ديالو كيف يكون الاحساس ديالو كيخوي عليه المقاطع؟ انت ما كتحس لا بعافية لا بوالو السي عبد السلام، زعما عادي، امور عادية بخير. شوف. والتجربة السي عبد السلام الا ممكن دايرها شي شخص اخر. نزل نزل انت في بلاصتو. ممكن يوقع عليه ساعة. انا غنسالي غنتفرد ديالتي بهذا الشيء، نشوف شنو غيوقع عليها. هذا جهدي معاك. حيدوا البرد من تما يدخل. الشريف السيد كيتخنق، حيدو خلونا البرد يدوز. انتم حيدوا من البرد. مالكم انتم؟ تمشي تخالد. دوز هادشي، دوز هادشي، دوز هادشي. إذا بزاف تعاليق مشاهدينا الكرام كيقول لك بنادم شحال فيه. تلاحظوا مشاهدينا الكرام، احنا اليوم صحافة نهتم بالتفاهه او نهتم بالعديد من الاشياء، فهذا راي شخصي يحترم. حنا السيد دعانا باش يدير تجربه، راه حنا جينا ونتاكد من صحة الخبر، لانه هذا هو دورنا، الراي والراي الاخر مشاهدينا الكرام، في اطار ايصال المعلومة للراي العام الوطني. عبد خلا دابا السلام خانه خلا اربعه وغنتاكدوا دابا من البركة. المثير واش غنجيبو للجدل. عندي من السيارة ونتاكدوا واش هادشي بصح ولا ماشي بصح، ولا غنلوح السبر. هو مول السيارة اللي ساقط راسها غنلوح بوحدها، السبرديله ديالي مول هو اللي دخل الفران ديال العافية وسد واش عليه. كاين؟ ها هو عبد ناصر. السلام، وعلى سلام عبد السلام، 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 عبد السلام. ها هي، شوف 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 السبرديله ديال الصحفي غنلوحها هي. في هذه الحالة هذه اشنو كيوقع بهذاك الماء؟ لا قدامك عبد السلام، قدام هاد الناس كاملين، انا غنسمح نرجع حفيان، انا ما عنديش مشكل. المهم انا واش ما كتشوفش؟ ما كتشوفش. بغيت نشوف هاد اللي عندي، بغيت دابا الدراري كتيقوا فيا. هذا الراجل تهبط انت ولا سبرديلتك؟ لا غير السبرديله. والسبرديله راه ماشي انت. هاك عبد السلام، انا نلوح عبد السلام. بغيناك انت. يلا عبد السلام شرب، شرب الماء. عبد السلام كيشرب المقاطع مشاهدينا في هذه الاثناء. يلا خطير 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 خطير. برافو عبد السلام. اوه مشاهدينا، كلشي قرعه اخرى السي عبد السلام. واو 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 واو، رجع اللور، رجع اللور، رجع اللور. اللي باغي يدير سبرديلته. ها اللوحة، اللوحة، اللوحة ثاني، واللوحه. شوف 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 شوف. الاصدقاء دخانه يتحدون الصحفيين في الاثناء، كيقول لي شكون بغى ينزل؟ اتفضل. كانوا كيتحداو الصحافة واش غنقدروا نجربوا معاهم ونتاكدوا. احسن بعد، احسن بعد. الشورت راه الشورت، شورت، شورت، شورت. وعبد السلام تستر اصاحبي، تستر عبد السلام. وتستر عبد السلام. ولا عبد السلام، لا عبد السلام الناس كيشوفوا. مليح حوايج اخويا. هنا يوتيوب بالمقاطع. عبد السلام انفعل وبدا كيرمي الصحافة. اجا الشرطة والكاميرا، وسبحان الله. سبحان الله. الشورت ديالو، الشورت تاع بلاستيك، الشورت تاع بلاستيك داب. يعني بس. السلام غيدخل الواد. السروال. يلا سيروا الاخوان الزملاء، تبعوا عبد السلام. دخل الماء يلا. ياك الصحافة دورها انها تجيب خبر. قلنا يوسف. سير اخويا طه. انتم عندكم اجيبوا كندوره. واحد غيتصيد اصاحبي، سيروا انتم ورا بعريان اصاحبي. مشاهدينا الكرام، غريب غريب السي عبد السلام ما وقع، غريب ما وقع الشرطة، ولكن الحمد لله كنظن انه نقدنا الصورة. ربما بعد الزملاء وقعوا في الهفوه. سلام، هات هات عبد السلام. عبد السلام ضحك من بعد ما خوا عليه الماء راه ضحك. الله يعطيك الصحة. شنو الاحساس ديالك؟ شنو الاحساس ديالك عبد السلام؟ صبر صبر صبر، قول لنا شنو الاحساس. علاش خويتي عندنا المقاطع السي عبد السلام؟ وما خديتش علينا لا حنايا. بغيت نضحككم شوية باش تعطوني اتساع. ياك مرضي وضربنا حنايا. خويتي علينا حنايا. عزاز عزاز. العار طالع. والله الا شنو وقع الملابس الداخلية؟ وينك يا صاحبي؟ شنو وقع الملابس الداخلية؟ المقاطع. فين السبردي دابا نديرو التجربة ديال السبردي؟ دابا راك دير السبرديلو. ودابا الشيطان راه الشورت دابا ديالو. المقاطع براد براد. هبط هبط عثمان، هبط شوية. تعريتي وتجر علينا حنا المقاطع يا عبد السلام. طارت منه البركة، طار لانه كاينه طقوس، هذاك المقاطع فيه طقوس. في طقوس. راه السيد راه خدم على هذا الشيء راه مده. اجا من هنا، اجا من الكاميرا. تبني يا ودي. شكون انا؟ انا راه كنجبد. شوف، لا بلاتي غنقول. هبط شوية، هبط شوية عثمان، هبط شوية. واش عزيز عبد السلام ولا ما عزيز؟ عزيز وغالي. ها وكندير خدمتي عبد السلام. تصنت، غنقول لك كلمة رجال. نقول لك واحد الكلمة. ما تعيرش، ما تخسرش. لا، علاش تخسر الهضرة؟ الله يحفظك. لا، ما الصحابة، الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم. هادشي ديالي خاص ليا، والله العظيم انتم شفتوا بعينيكم، كون عكس كنكذب ولا شي شوية حاجة. هبطوا شوية، هبطوا شوية الدراري. كنت كنكذب ولا شي حاجة بعينيكم. هادشي اللي يقول لك راك شتي. راك شتي بعيني. ما عندهم ما يقول دابا. واش شفنا كلشي بعينينا الصراحة. في هادشي اللي غيقول لك غيفسر لك راك شتي. شادو بيدك. شادو بيدك. الله يكون في العون. شوف، الله يجازيكم بخير. صافي الله السي يخلي عبد السلام. سيرفيسكم على خير. والله يعاونكم. شكراً. الله يجيب لكم اللي فيها الخير. واللي عنده شي راي اخر حنا مستعدين نواجهوا. مرحبا مرحبا. لا، اللي يبغى ينتقدني يجي عندي. الله يعطيك الصحة. شنو هي؟ عبد السلام، عبد السلام، كلمة كلمة. هذاك سميتو هو هذاك مخربيط، ها بالول بالول. لا لا لا، خليه، الله يعاونه، الله يعاونه. ما علاش ما كتعيرهمش؟ لا لا، ما نعايرش. انا على الشريف ما كيعايرش، اللي الشرف. الله يعطيك الصحة. ما كيعايرش. الله يعطيك الصحة، اسمع الهضرة. اي واحد الله يسهل عليه، اي واحد. شوف، الشرفاء المحترمين ما يعايروش، ما يخرجوش كلام في السوق. اللي بغى يدير شي حاجة الله يعاونه. عبد السلام، معاش كيجيو الناس؟ معاش كيجيو الناس؟ عبد السلام، اسمح لي، اسمح لي. باقي كنداوي الناس. امتى معاش كيجيو الناس؟ ديما. معاش بغينا نعاودوا نرجعوا نصوروا الناس. مرحبا. الله يحفظك. اذا ان شاء الله متابعينا راكم ولادنا. الله يحفظك. اسمح لي الميكرو الدراري، ندير الخاتمة ديالي. اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي. الخاتمة ديالي. دقيقة دقيقة دقيقة. كلشي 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 كلشي. الله يحفظك السي عبد السلام، شكرا شكرا على المجهود. كما كتشوفوا معنا عبد السلام دخانه، رجل المعجزات. اليوم كيشرب كيعوم في المقاطع. الى هنا كينتهي هذا المباشر، الى مباشر اخر ان شاء الله. فتحياتي لجميع المتتبعين ومتتبعي الجريدة الالكترونية اسفي تايمز.